السلام عليكم، تحياتي. ربما هاد الضربة ديال الزلزال كانت قوية وقويه جدا، اللي كان المركز ديالها مدينة اكادير 6.8 على سلم ريشتر. انا بحكم انني اتواجد مدينة الدار البيضاء كانت قوية، نسال الله اللطف في هذا اللي استغرقت وقت طويل. ربما شفت انا بزاف ديال الرجات، ولكن هاد الرجه ما عمرني شفتها بهذه القوة، ما عمرني شفتها، خصوصا انني كنسكن في الطابق الثالث. كانت قوية وقويه جدا صراحة، كانت قوية وقويه، نسال الله اللطف. خليو لنا في التعاليق من كل مدينة كيفاش حسيتوا، كيفاش كان الشعور. انا كنتكلم معكم الحين وباقي كلشي في الزنقة، كلشي الناس باقا خارجه، كاين شوية ديال الهلع، كاين شوية ديال الخوف، وهذا امر طبيعي في مثل هذه الحالات هذه. ما تنسوش تخليو لينا الاخبار، طمئنونا على جميع المدن المغربية. تحياتي لكم.